المزمور 19. سلح أبواب التهديد، ضافير خناجر مسموم، افتكروا فيهن يطفو العيد، الزارع خيراته بهمومي. يا همومي رسم وعيد للحلم الجاي من بعيد، وقومي يا أحلامي قومي. قالوا لي شاعر مجنون، قلمك عم بينقط عهر، زدت بعقل الناس زنون، بدلت إيمان بالكفر. يا بتخنق نبرات الصوت، يا منخنق صوتك بالموت. وقالوا لي هنت الأديان، نزلها الله على الأرض، جبلت ببعضها كيف ما كان، عكرت مزاج الإنسان. الحيك عمره بالإيمان، وعم يفرض إيمانه فرض، غمضت عيونه بالبغض. وقالوا لي سدوا وسكوت، لسانك حي وحكيك سم، أشعارك ضد اللاهوت وضد الخير وضد السلم، وناقصها المنطق والعلم. ما بتلحق تخلق تتموت، اقبرها فيك بلا تابوت. وقالوا قالوا اشيا كتير، ونكروا كلماتي كلها، كيف بخلي الناس تصير؟ يا علي الدوب بالله، بشخصياته الدينية الزارت هالإنسانية، وطبعت بالقلب مشاوير تتبشرنا بعرس كبير بالجنة الإلهية. المزمور 20، آخر مزمور بصفحاتي، اكتبت بدمعاتي العطشاني، عالملقى مرهون حياتي، يا علي في كل رهاني. اشتقت لك ناولني ايدك، لاقيني بلسم لي جروحي، وضويني بليالي عيدك شمعة بتسهر معها روحي. كل اللي قلته قلته بفرحة، زرعته بدفتر عمري عمر، حيكت من حروفه طرحة، لبست لمروج الزهر. نصراني ونادر غني لك غني لحنة معروف، غنوها الكل مقابيلك، دقوا كلماتا عتفوف، عالزقفة صارت تحكي لك، كيف طارت من بين كفوف، نغمي تنغمي تصلي لك، وبمعبد عينيك الطوف. بحبن كلن كلن كلن، يهود نصارى وإسلام، بحبن كلن كلن كلن، مهما تفرقنا الأيام. عم طلي مرسوم مطلن، يا علي والله الرسام، إيماني خلاني جلن، وإتكي عم زميري ينام، ووزع عالناس الأحلام.